السلام عليكم طلاب، إن شاء الله تكونون بخير وبصحة وعافية. اليوم محاضرتنا about the bacterial pathogenesis. طبعا أنا أول مرة ألتقي وياكم. أنا دكتورة منال، أكمل وياكم محاضرات الميكروبيولوجي. عرفت إنه دكتورة إسراء ودكتورة ابتسام كملت وياكم محاضرات حول البكتيريا، السيل وول أوف ذا بكتيريا، وقسموا لكم البكتيريا to the gram positive gram negative والstructure of the bacteria والgenetic of the bacteria الميتابوليزم الجروث. أنا أكمل وياكم البكتيريال باثوجينيسيس والتوكسوجينيسيس والانتيبايوتكس. طبعا كل احنا نعرف انه احنا ليش سألتوا دائما تسألون احنا ليش ندرس كل شيء عن البكتيريا. لأنه قسم من هاي البكتيريا تعتبر pathogenic، يعني cause disease in the human and cause infectious disease. ونشوف إنه دائما بالميديسين معظم أو حوالي ثلث الأمراض بالباطنية أو بالميديسين هي عبارة عن infectious disease، معناته إنه أكو باثوجين مايكرو أورغانيزم يدخل للجسم and cause disease. بأول سلايد أنا كاتبت لكم ال objectives of bacterial pathogenesis، يعني النقاط اللي must be known about the pathogenesis اللي لازم نعرفها. شنو ال scope of our lecture؟ إيش راح نشرح بمحاضرتنا واللي لازم أنتوا كطلاب طب إنه تعرفوها على البكتيريال باثوجينيسيس. إذا تريدون أن تطلعون على مواضيع أكثر أو knowledge أو معلومات أكثر من المحاضرة، فيمكن أن تأخذون كل نقطة وتدورون عليها حتى تزودون معلوماتكم. من ضمن هاي الأوبجكتس هي شغلات المهمة اللي إحنا كل طالب طب المفروض يعرفها عن البكتيريال باثوجينيسيس. مثل إحنا لازم نعرف شنو الانفكشن، شنو الانفكشيوس بروسيس، الميكانيزم، الساين، السيمتوم، الميثود اوف ذا ترانسميشن، الفيرولنس فاكتور اوف ذا بكتيريا. وبعدين كل هاي الشغلات لازم نعرفها about the bacterial pathogenesis. بالبداية قسم من المصطلحات إنه إحنا لازم كل إحنا نعرف شنو معناها. دائما يخطر على مسامعنا infection. شنو معنى infection؟ infection هو multiplication of infectious agent within the body. طبعا بالبكتيريا عندنا نوعين من البكتيريا، either normal flora اللي هي not pathogenic. إذن multiplication of the normal flora not considered as an infection, only pathogenic bacteria. يعني multiplication of the pathogenic bacteria mean infection. حتى إذا كانت asymptomatic بس هي pathogenic bacteria، يعني asymptomatic ماكو sign and symptom، هم نعتبرها infection. فقط الnormal flora multiplication of the normal flora not considered as an infection. المصطلح الثاني هو الباثوجين. كل مايكرو أورغانيزم cause a disease نسميه باثوجين، يعني بكتيريا، باراسايت، فنغس، فيروس cause disease called pathogen. النون باثوجين المايكرو أورغانيزم not cause a disease، مثل ما قلنا احنا بالبكتيريا النورمال فلورا ما تعتبر باثوجينيك. الأبورتونستيك باثوجين معناته إنه كل باثوجين cause a disease in immune compromised patient، يعني لمن
تقل المناعة مالت الهوست مالت البيرسون، هذا رأسا يقمز يسوي لنا disease. إذا good immunity ما تقدر تسوي لنا disease، لما يصير low immunity راح يسبب لنا disease. إذن opportunistic pathogen capable of the infection in immune compromised patient. شو معنات الباثوجينيسيتي؟ الباثوجينيسيتي هي ability of the infectious agent to cause disease، يعني هي التغييرات اللي يسويها البكتيريا حتى يطلع لنا disease، حتى يطلع الساين والسيمتوم of the disease. الفيرولنس هي الإكستنت of the pathogenicity، هي معيار للباثوجينيسيتي. الكاباسيتي to cause disease، يعني قسم من البكتيريا تسوي لنا disease بس مو خطرة، تكون أقل ضراوة وأقل خطورة من بعض أنواع من البكتيريا. مثلا عندنا قسم من البكتيريا تسوي لنا دياريا، لكن قسم من البكتيريا تسوي لنا مثلا مننجايتس، تسوي لنا انسفلايتس. قسم من البكتيريا يعني مجرد أنه تسوي لنا vomiting and subside after مثلا 24 hours. قسم من البكتيريا لا، تسوي لنا severe disease. هذا يعتمد على virulence of the bacteria. virulence of the bacteria على من يعتمد؟ يعتمد على virulence factor، يعني قسم من البكتيريا عندها عوامل بحيث تزيد الضراوة وتزيد الخطورة مالت البكتيريا. يعني قسم من البكتيريا عندها كبسول، قسم من البكتيريا ما عندها كبسول. اللي عندها كبسول تكون أكثر خطورة more virulence than the bacteria without capsule، لأنه راح نعرف أنه الكبسول هو anti-phagocytic structure، يعني يمنع phagocytosis، يمنع prevent engulfment of the bacteria by the macrophage and neutrophil. إذن virulence of the bacteria depend on the virulence factor، ودائما البكتيريا تحاول أنه تمتلك virulence factor حتى تثبت نفسها وتكون more pathogenic and more virulence to cause a disease. طبعا قلنا virulence of the bacteria يعتمد على virulence factor. طبعا هاي مخطط بصورة سريعة حتى نبين لكم شلون راح molecular determinant of the pathogenicity، شلون راح تبدي عملية pathogenicity والmechanism of pathogenesis. First of all لازم البكتيريا شو تسوي؟ attachment. إذا البكتيريا تحتوي على virulence factor يسموه adhesins for adherence to adhere itself on the surface epithelium. إذا هي لازم attachment، بعدين produce various factor enzymes or toxins to destruct the host tissue. After that, start to replicate and evade from the immunity. دائما البكتيريا تحاول إنه تكون away أو تبعد نفسها من الإميون سيستم. الإميون سيستم طبعا بالأنتيبودي وبالمايكروفاج بالنيوتروفيل بالكومبلمنت سيستم، كل هاي تأثر على البكتيريا وتسبب لها destruction engulfment and destruction. إذا البكتيريا دائما تحاول أنه تمتلك virulence factor حتى تبعدها عن الإميون سيستم.
إذا انبعدت عن الإميون سيستم وما قضى عليها الإميون سيستم lead to the damage of the tissue. وكمعلومة عامة إنه 95% من المايكرو أورغانيزم والباثوجين اللي يدخل إلى جسم الإنسان removed by the immune system. يبقى بس 5% من الباثوجين اللي هم very virulent pathogen which cause a disease. إذا patient أو any person with immune competent يعني الimmunity مالته not impaired lead to the destruction or removal of 95% of the pathogens. The virulence of the bacteria تتحدد بثلاث طرق. يعني البكتيريا عندها قابلية للinvasiveness يعني تخترق first line defense mechanism and lead to destruction of the tissue. بعدين عندنا طريقة ثانية هو infectivity يعني البكتيريا establish a primary infection at the site of a primary portal entry يعني site of a primary entry راح تسوي infection مثل ما تدخل عن طريق السكن إنه تسوي infection or inflammation بالportal or primary site of the infection. الطريقة الثالثة هي Toxogenicity. قسم من البكتيريا أو تقريبا معظم البكتيريا إلها القابلية ability of production of toxins. هذا التوكسينز هو جزء من pathogenesis and the disease caused by the bacteria. بعدين طبعا راح ناخذها بالتفصيل. شلون راح تصير الانفيزفنس؟ طبعا الانفيزفنس هي القابلية ability of the bacteria to invade the tissue. هاي الميكانيزم تبدي على شكل steps. الفيرست ستيب يعني الخطوة الأولى لازم البكتيريا adhere to the surface of host cell يعني وين ما تروح مثلا دخلت عن طريق الفارنكس لازم شو تسوي adhere to the epithelial surface of the pharynx. نسميه هذا الفارنكس the portal site of entry يعني عندها أول route for the entry. يمكن أن تدخل عن طريق الفارنكس يعني respiratory system النويز GIT اليوروجينيتال تراكت or البارنترال يعني عن طريق البلاد. فإذا دخلت عن طريق الفارنكس راح ترتبط بالبداية ترتبط or adhere يعني تلتصق بالepithelial surface of the pharynx. بعد هاي المرحلة الادهيرنس راح شو تسوي multiplicate or colonize معناتها إنه تكثر عددها at the site of the entry. Then start to excrete or produce extracellular substance. شو نسميها هاي substance؟ الفازين. هاي تساعدها facilitate the bacteria to bypass or overcome host defense mechanism. وعندنا أنواع مختلفة من الإنفازين اللي هو يساعد البكتيريا على الاختراق التشيو of the human. التوكسوجينيسيس الability of the bacteria to produce toxins. وعندنا نوعين من التوكسين الاندوتوكسين والاكسوتوكسين. الاكسوتوكسين والاندوتوكسين. الاكسوتوكسين released from the bacteria to the outside.
بينما الإندوتوكسين اللي هو Cell Associated Substance واللي احنا دائما نسميه وأكيد انتو خدتوه بالستركتشر of the bacteria هو الليبوبوليساكرايد. الليبوبوليساكرايد of the gram negative bacteria هو الإندوتوكسين. راح أعيد لكم الميثود of the pathogenesis. شلون راح البكتيريا تسبب لنا الديزيز وتسبب لنا الباثوجينيسيس. قلنا الفيرست ستيب هي الادهيجن، لازم عندها البكتيريا طرق for the adherence. بعدين colonization قلنا يعني معناتها replication multiplication at the site of the portal entry. وبعدين الانفيجن وعندها البكتيريا وسائلها حتى يساعدها على الاختراق. وبعدين evasion of the host defense. طبعا من يدخل الباثوجين مقابله شنو؟ مقابله الاميون سيستم. الاميون سيستم عندها عدة أنواع، عندنا الإنيت إميونيتي وعندنا الأدابتيف إميونيتي، فلازم البكتيريا تتخلص من كل هاي الديفنس ميكانيزم حتى تبدي شنو؟ يسوينا الديزيز. After that produce a toxin. طبعا كل بكتيريا أما عندها اندوتوكسين وعندها اندوكسين أو إكسوتوكسين، وراح ناخذها طبعا بالتفصيل، راح تاخذوها بالتفصيل هاي المعلومات إن شاء الله بصف ثالث، شلون كل بكتيريا وشلون تسوي لنا الديزيز according to the type of the toxin. طبعا هاي هم إعادة إنه البكتيريا لازم تدخل للجسم عن طريق portal site of entry، أما تدخل عن طريق الميوكس ممبرين بالريسبيراتوري تراكت، gastrointestinal tract، genitourinary tract، الكونجكتيفا، لو تدخل عن طريق السكن، لو تدخل عن طريق البلاد. قلنا أول ستيب هو الادهيرنس، بعدين البنتريشن والإيفيجن from the host defense mechanism، وبعدين تبدي تسوي لنا الدامج عن طريق أما الإكسوتوكسين الإندوتوكسين أو inflammatory process حسب الباثوجينستي of the bacteria. هسه راح نحكي بالتفصيل عملية الادهيجن، يعني شلون راح يصير عملية الالتصاق بين البكتيريا وبين الإبيثيليال أو الميوكس ممبرين. دائما البكتيريا عندها فد surface projection نسميه ligand حتى يرتبط بريسبتر موجود بالهوست سيل. طبعا هذا الارتباط is very tight connection، يعني راح يصير ارتباط complementary chemical interaction، ارتباط كلش قوي حتى بعد innate immunity ما تقدر انه remove the bacteria. إذا أنتوا عندكم معلومات إنه بالinnate immunity الfirst line of defense mechanism مثلا بالrespiratory system الكفنج sneezing القحة العطسة توخر أو تطرد البكتيريا to the outside. مثلا عندنا الميوكوسيلياري apparatus هذا موجود epithelial surface of the respiratory system، هذا وظيفته شو يسوي؟ wash the microorganism. إذا البكتيريا ما مرتبطة ارتباط قوي and adhere in the epithelial surface by the ligand راح شنو؟ will be removed by the mucociliary apparatus. إذن وظيفة البكتيريا هسه لازم أن تكون عندها فد structure for the adherence. هذا structure دائما نسميه adhesin، نسميه adhesin ويرتبط ويا الريسبتر by complementary chemical interaction. يعني هذا الانتراكشن بالبكتيريا نسميه دوكس، يعني مثل القفل والمفتاح، بحيث مو من السهولة أنه البكتيريا
removed by the innate immunity. طبعا انتم تعرفون انه القسم من البكتيريا اذا انتم اخذتوها بال structure of the bacteria والtype of the structure مثل الفبريا بيلا تعتبر adhesins، الجلايكوكالس يعتبر adhesin، اللاكتين، الكبسول، الأسلاير، السليم لاير، التيكويك أسيد والليبوتيكويك أسيد، هاي كلها example of the adhesins. يعني هذه الستركتشرات إذا موجودة بالبكتيريا كلها تعتبر a factor for the adherence of bacteria to the mucus الابيثيليوم of the مثلا الفارنكس، الجينيتورينري تراكت، الابيثيليوم of the intestine، كل هاي واسطة for the adherence. قلنا الستيب الثانية هي الكولونايزيشن after the adherence، لما البكتيريا ثبتت نفسها عن طريق الادهيزينز at the portal site of the entry، يعني إذا دخلت عن طريق الريسبيراتوري تراكت، الكونجكتيفا، الجينيتال تراكت، الدايجستيف تراكت، بهذا البورتال سايت اوف انتري ثبتت نفسها عن طريق الادهيزينز، بعدين ايش راح تسوي؟ راح replicate to produce a large number of the bacteria. فحتى شو تسوي لنا colonization، يعني تسوي لنا مستعمرة at the site or portal site of the entry. بعد ما تسوي لنا مستعمرة شو تسوي الدور؟ invasion، الدور تخترق. أول مرة تقوي نفسها، تكون مستعمرة، تكون large number of the bacteria and then start to invade، بعدين تتغلغل inside the host. شلون راح تتغلغل؟ بواسطة شنو؟ قلنا الانفازين. الانفازين هي عبارة عن extracellular substance، هي عبارة عن بروتين تكون enzymes. هاي الانزيمز عندها different function to damage the host cell. طبعا والبكتيريا راح تشوفون انه عندها different type of the enzymes to destruct the tissue, to destruct the host tissue. مثل عندنا الهايلوريدينيز destruct the connective tissue، الكولاجينيز destruct the collagen، النيوراميديز، الكواجوليز، الكاينيزز، الليكوسيدين، الستريبتولايسين، الهيمولايسين. كل انزيم هو راح يسوي لنا destruction للتشيو of the host، وهذا يساعدها حتى for the invasion. الخطوة الثانية هي evasion of the host defenses. كل احنا نعرف مقابل الباثوجين لما يدخل للهوست، يدخل يعني للجسم الإنسان مقابل الإميونيتي. كل مايكرو أورغانيزم مقابل الإميونيتي، لازم هذا الباثوجين evade، يعني يكون بعيد عن الإميون سيستم. بالنسبة للبكتيريا، قسم من البكتيريا inherently able to resist bactericidal component of the host tissue، يعني هي عندها شغلات عندها موجودة بالستركتشر مالت البكتيريا أو بالجينات مالت البكتيريا بحيث تقاوم الإميون سيستم. مثل البكتيريا اللي عندها كبسول not engulfed by the phagocytes، يعني الكبسول يعتبر anti-phagocytic structure. قسم من البكتيريا وخاصة الجرام نيجاتيف بكتيريا، الكومبوننت مالت الممبرين of the gram negative bacteria دائما not affected
by the bile salt. قسم من البكتيريا مثل الميكوبكتيريوم إذا سامعين بيها هي الcausative agent of the tuberculosis، يعني هي اللي تسبب لنا السيل الرئوي. الستركتشر السيل وول مالتها واكسي، فهي دائما ما تتأثر or not digested by the bacteriocytes. الأذر structure مثل الليبوبوليساكرايد not affected by the complement mediated lysis. فعندنا هاي الستركتشرات تكون بحيث موجودة بالبكتيريا بحيث ما تخلي إنه البكتيريا تتأثر بالإميون سيستم. الشغلة الثانية اللي أريد إنه أحكي لكم إياها إنه البكتيريا عندها فد استراتيجيات بحيث تكون تمنع الفيغوسيتك كيلينج. بما إنه الإميون سيستم to the bacteria هي الفيغوسايتوسيس، يعني الإميونيتي to the bacteria هي النيوتروفيل والمايكروفيج يسوين engulfment للبكتيريا وبعدين يسوي لها كيلينج وتطرحها وتقتل البكتيريا. إذا قسم من البكتيريا عندها استراتيجية حتى تقلل من الفيغوسايتوسيس أو تمنع الفيغوسايتك كيلينج. شنو هاي الاستراتيجيات؟ أول شيء avoiding contact with the phagocytes، يعني قسم من البكتيريا تكون دائما بعيدة عن الفيغوسايتس. مثلا قسم من التشيو مثل اليومن of the gland والسكين ما يتوصل للفيغوسايتس. إذن بهاي المنطقة يكون البكتيريا away or not affected by the microphage. الother mechanism يسبب لنا inhibition of the phagocytic engulfment، يعني قسم من البكتيريا تحتوي على structure بحيث ما تقدر الميكروفيج يسوي لها engulfment. structure نعتبرها anti-phagocytic substance، مثلا الكبسول بوليساكرايد كبسول، الأم بروتين أند فيبريا، الأو أنتيجين الموجود بالليبوبوليساكرايد. all these structure considered as an anti-phagocytic structure. الاستراتيجية الثالثة إنه survive inside phagocyte، يعني البكتيريا يصير لها engulfment inside the microphage، لكن شو تسوي؟ تمنع formation of phagosome lysosome fusion. إذا أنتم عندكم معلومات عن عملية الفيغوسايتوسيس، راح لما تدخل البكتيريا للميكروفيج عن طريق الفيغوسوم راح يرتبط ويا اللايسوسوم يشبيه يحتوي على البروتوليتيك انزيم اللي تسبب لنا كيلينج للبكتيريا. إذن هي البكتيريا تدخل للفيغوسوم، تدخل داخل الميكروفيج، بس تمنع التصاق الفيغوسوم ويا اللايسوسوم. لهذا إنه راح تبقى البكتيريا داخل الفيغوسوم وما تتعرض للبروتوليتيك انزيم اللي موجودة باللايسوسوم، إذن ما راح تقتله. هاي الاستراتيجية موجودة بقسم من البكتيريا وخاصة بالمايكوبكتيريوم تيوبركلوسيس والكلاميديا. قسم من البكتيريا تسوي لنا فيغولايسوسوم، يعني يصير فيوجن والبكتيريا موجودة داخل الفيغولايسوسوم but not affected to the lysosomal
enzymes، يعني ما تتأثر بالإنزيمز اللي موجودة باللايسوزوم. قسم من البكتيريا تدخل للفيكوسوم، لكن شنو؟ after a few seconds by the enzyme called phospholipase enzyme will be destruct the wall of the phagosome and escape. يعني تدخل للفيكوسوم وراء ثواني راح تتكسر الجدار مالت الفيكوسوم and then escape. So it's not affected by the lysosomal enzymes. قسم من البكتيريا بالاستراتيجية الرابعة إنه عندها قدرة على إنه kill or damage phagocytes. يعني قسم من البكتيريا تحتوي على إنزيم نسميه أجريسين إنزيم، هو عبارة عن extracellular enzyme or toxin شو يسوي لنا kill the phagocytes. هذه عندنا 4 طرق أو 4 استراتيجيات بحيث تكون البكتيريا not affected by the phagocytosis. الطريق بعد عندنا another mechanism to evade the immune system، شلون البكتيريا ما تتأثر بالcomplement system. طبعا احنا نعرف انه الcomplement system هو system من الاميون system بحيث يحتوي على substance، يحتوي على component. هاي الكومبوننت قسم من الكومبوننت مالت الكومبلمنت سيستم نسميها C3P. هذا C3P يسوي لنا opsonization للبكتيريا، يعني يروح يرتبط بالبكتيريا ويخليها تبين أو يعرضها للمايكروفيج. إذن قسم من الستركتشر الموجود بالبكتيريا مثل الليبوبوليساكرايد والكبسول ما يخلي الC3P إنه يلتصق بالبكتيريا، إذن ما يسوي لنا activation للalternative pathway of the complement system. قسم من البكتيريا تحتوي على elastase enzyme اللي هو يسوي inactivation للcomponent of the complement system. إذن كل هاي الطرق هي عبارة عن mechanism for the evasion of the bacteria from the immune system. حتى شو تسوي لنا؟ حتى تبدي البكتيريا after the evasion of the immune system start to produce a toxin and then produce the disease. طبعا لهنا خلصت محاضرتنا، وإذا عندكم أي سؤال أو استفسار تقدرون تراسلوني حتى أوضح لكم أي شيء أنتم ما فاهمين، وشكرا جزيلا.